احنا ازاي في قداس سبت الفرح بنقرا انجيل القيامه؟ هو المسيح لسه ما قامش. فالموضوع ده له سبب. طقس البرامون، برامون اللي هو حفظ اليوم الواحد. فالبرامون بيبقى صوم حتى الغروب، يوم سابق ليوم العيد، استعدادا لمناسبة سيدية كبيرة. فالكنيسة الشرقية وخاصة القبطية هي أول كنيسة عرفت الاحتفال بعيد الغطاس منذ القرن الثاني الميلادي. وأول من مارس هذا الاحتفال هم الغنوصيين. فكان عيد الغطاس له برامون. لما انفصل عيد الميلاد عن عيد الغطاس واتعرف في كنيسة مصر في القرن الخامس الميلادي، فبقى في برامون الميلاد وبرامون الغطاس. لكن في الغرب طقس البرامون اتعرف في القرن الثامن الميلادي. يعني واضح دلوقتي ان البرامون في الشرق المسيحي كان معروف في زمن مبكر جدا، وطقس البرامون اللي في الغرب حصل له تطورات. هذه التطورات انتقلت إلى الشرق. البرامون في الغرب كان بيلحق بإقامة قداس، في حين إن المعروف إن مفيش علاقة بين الصوم والقداس. لأن زي ما قلنا قبل كده أن الصوم هو حالة من التذلل أو التوبة، في حين أن القداس الإلهي هو فرح وشركة في إفخارستية الشكر. ولكن البرامون في الغرب كان بيلحق بإقامة قداس، ولكن سرعان ما أهمل طقس صوم البرامون في الغرب. يعني ما بقوش يصوموا لحد المغرب حسب الطقس بتاع البرامون، فاتلغى السهر الليلي لكثير من الأعياد في الغرب. فشاعت في القرن الثامن الميلادي عادة في الغرب اسمها استباق السهر الليلي. يعني بقوا بيتعبوا لما يسهروا بالليل، فهم حبوا يحلوا الموضوع ده، فطلعوا حاجة اسمها استباق السهر الليلي، وخلوا ان البرامون ده بالقداس بتاعه ينتهي ظهر اليوم السابق للعيد مباشرة. وأصبحوا بيحتفلوا بالعيد ظهر اليوم السابق للعيد. هو نوع من التراجع عن التقشف. ورويدا رويدا انتقل الاحتفال بالعيد ليكون في صباح اليوم السابق للعيد. يعني البرامون كان بيبقى صيام لحد الغروب يعقوب قداس، فخلوها لحد الظهر بس، وبعدين يعقوب قداس فخلوها يصلوا القداس الصبح في اليوم السابق للعيد مباشرة. الكلام ده حصل مع حلول القرن الرابع عشر الميلادي. ومنذ ذلك الوقت بقى بيتسمى هذا اليوم في الغرب بروفستوم، اصطلاح طقسي لليوم السابق للعيد في الغرب.
اللي هو بيقابل البرامون عند الشرق. وهكذا ابتعد مفهوم البرامون كيوم استعداد للعيد بصوم إلى المساء، وتحول إلى قداس للعيد يقام في وضح النهار في اليوم السابق للعيد. التطور اللي حصل في الغرب ده اتسرب رويدا رويدا لحد ما دخل الشرق. فبعد مراحل ليتورجية معقدة انطبق هذا التطور الليتورجي الغربي على قداس سبت الفرح، اللي بقينا نقرأ فيه إنجيل قيامة الرب من بين الأموات قبل عيد القيامة بيوم، اقتداء بما مارسه الغرب في هذا الموضوع. معظم ممارسات الغرب الليتورجية كانت بتنتقل إلى الكنيسة البيزنطية في الشرق، وبعد فترة من الوقت تنتقل من الكنيسة البيزنطية إلى الكنيسة القبطية والكنائس الأخرى. فهذا السبت الكبير اللي هو السبت الوحيد الذي يصام فيه انقطاعيا إلى الغروب بحسب القوانين، ألحق به إقامة قداس كان بينتهي قبل الغروب، ثم انتقل القداس ليقام في الصباح. فحدث تداخل بين ضرورة صوم هذا اليوم إلى الغروب لأنه برامون، وبين التناول من الأسرار المقدسة في الصباح، وما ينفعش تصوم بعد ما تتناول. وأيضا تداخل بين قراءة فصل إنجيل القيامة برغم أن العيد نفسه لم يحن بعد. كل التشابكات اللي حصلت دي كان بدايتها القرن الثامن الميلادي، لما الغرب عرف البرامون وبدأ يخل بطقسه مع مرور السنين لحد ما صار ما هو عليه الآن كما نمارس في الكنيسة القبطية في يوم سبت الفرح. وما ننساش معلومة مهمة، هي أن البابا خريستوزولوس هو اللي دخل طقس إقامة القداس في سبت الفرح في آخر القرن ال11. كان بيقام قرب الغروب وبدأ يتزحزح زي ما حصل في الغرب لحد ما بقى في الصبح. علشان كده القوانين الطقسية القديمة كانت تنبه أن قداس سبت الفرح لابد أن ينتهي قبل غروب الشمس عشان ما نخشش في يوم جديد، لأن اليوم الجديد بيبدأ بعد غروب الشمس مباشرة، ولا يجوز إقامة قداسين في يوم واحد. ده السبب اللي بيخلينا نسمع إنجيل القيامة في يوم سبت الفرح باكرا ويكون لسه العيد ما جاش.